صباح الخير عليكم، مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفي وصفه جديدة. كما راكم تشوفوا اليوم جينا ندير لكم الكيك comique اللي كنت درت هاد الكيكه لعيد ميلاد الام تاعي، ربي يحفظها. هنا كنت خديت كيما مدارين نديرو جينواز، كاينين في les vidéos تاع génoise classique في القناة. هنا كنت خديت 4 بيضات، 100 غرام تاع السكر، ضربتهم مع بعض، شوية la vanille. بعد ما طلع لي هذاك الخليط رحت درت 100 غرام تاع الفرينة مع نص ملعقة صغيرة تاع الخميره وطيبتهم وخرجت لي هذيك la génoise. بالنسبة la crème، انا درت la crème chantilly عادي، درت كاس شانتيي، كاس تاع الماء بارد ولا الحليب بارد كيما تحبوا، ما خليتهم يطلعوا bien. هنا كنت وجدت les fruits تاعي، وجدت الشربات تاعي، وجدت la génoise باش نروحو نبداو نديرو المونتاج تاعنا. راح نحشيها بالفواكه. كما تعرفوا هنا الاهل تاع الزوج تاعي ما يحبوش الشوكولا، سما راح نديرها لهم ب les fruits. هنا كنت خديت الشربات تاعي، درت لها l'arôme تاع les fraises اللي كانت بعثتولي الصديقة تاعي كريمة، ربي يحفظها، من الجزائر. خلطت مليح هذاك الشربات تاعي، شوفوا كيف ولا اللون تاعها rose، وانا تعمدت نديرها rose باش تجي la génoise كي نسقيها تجي rose clair. هنا بعد ما درت la génoise خليتها ليلة كامله، غطيتها وحطيتها. دوكا راح نحلها ونقسموها الى ثلاث قطع. انا راح ندير 3 étages. دوك نقطعوهم، نحطوهم de côté ونروحو نوجدو la crème تاعنا. la crème تاعنا راح نقسموها عده الوان، راح ندير الموف وندير ال rose ونديرو ال blanc وال jaune. هنا نحي la crème تاعي راهي طلعت ونجوز باش نقطع الجينواز تاعي. هكذا نحكم الجينواز تاعي نقطعها كيما قلت لكم على ثلاثة طبقات. شوفوا كيفاش ناشفة، كي ديروها ليلة من قبل وتخلوها راح تصيبوا راحتكم في التقطاع، خير من تقطعوها في هذاك النهار اللي تخدموها فيه راح تفتت لكم كامل. شوفوا يعني شحال شاده روحها، هايلة وخفيفة. هكذا نقطعها نحطها بجيه ونروح نجيب les crèmes تاوعي. هامليك شوفوا النتيجة هايلة. هذه نخلوها الوجه الاولاني، هذه نديروها من تحت، نحو لها هذيك القشرة هذه اللي تلصق لنا، نحوهم ونروحو نجيبو la crème تاعنا ونجيبو الشربات و les fruits ديالنا. شوفوا شحال خفيفة ما شاء الله. هاد ال moule تاع ال cœur فيه الاخر ديالو في الطول تاعو فيه 20 سنتيمتر عفوا، في 4 بيضات. هنا كنت خديت الالوان، ها الالوان اللي خديتهم ال mauve وال jaune وال rose. نحط هادو الطباصه بجيه باش نقسم من بعد la crème، فوتو نديرو المونتاج، من بعد نروحو نقسمو les crèmes على جال la finition. هنا نحو الفتات كامل الزايد هذاك وندوزو نديرو شوية la crème في الكارطون هذاك باش يشد لنا الجينواز تاعنا تحكم روحها. نتوما تحبوا ديروا اي غاناج تحبوا تحشو به كيما تحبوا. انا درت chantilly parce que خفيفة. هكذا نروح نسقيها بالشربات كيما مدارين تشوفوني المونتاج راهو ساهل. شربات من بعد ديك la crème، من بعد les fruits، من بعد نزيدو نديرو شوية la crème ونغلقوها بالجينواز. هكا درنا طبقه ماشي خشينه بزاف، دوك نديرو les fruits خاطر راح نزيدو نديرو فوقها la crème. نديرو كمية مليحة تاع la crème تاع les fruits باش كي تاكلو راح تحسوا غير la crème و génoise، تحسوا بهذيك البنه تاع les fruits. انا درت mélange، نتوما تحبوا ديروا اي نوع من الفاكهة، كل واحد والذوق تاعو. هكا نزيد نغطيها ب la crème ونجوزو نديرو الطبقة الثانية تاع الجينواز ونعاودو نفس العملية، الشربات و la crème و les fruits و la crème من بعد الجينواز حتى نكملو الطبقة الثالثة. في هذاك الوقت نغلفوها ونديروا لها السيلوفان ونخلوها ليلة كاملة في ال congélateur. انا هنا ما كانش عندي الوقت، درتها غير ساعة، عاودت وليت جبدتها غلفتها من بعد بيتها نهار كامل، ليلة كاملة في ال congélateur. هكذا نكملو الطبقة الثانية، نديروا لها les fruits، نزيدو شوية la crème، نغلقوها. راح يجيكم عالي، شوفوا يعني ما شاء الله 4 بيضات، يعني جانا moule ماشي كيما يكون مدور. كي يكون مدور زيدوا حبه بيض، كي يكون قلب كيما كنتو تشوفوا الجهة التحتانيه صغيرة منا من les côtés خشين. نتوما. كي تزيد ديروه مدور ديروا 5 بيضات، كل بيضة تقابلها 25 غرام سكر، 25 غرام فرينه. القاعدة دي كنا هضرناها في المرة اللي فاتت. هكذا نكملنا نحطوا الطبقة الاخيرة. هنا القاعدة تاع الجينواز رجعتها هي الاولى كما راكم تشوفوا، نمسحوا نسقوها شوية، ما نمسحوا هذاك الكريمة الزائدة، نغطوها بالسيلوفان ونخلوها. نتوما لا عندكم الوقت خلوها ليلة كاملة في ال congélateur باش ما تغلبكمش في التغلاف. انا ما عنديش الوقت نديرها ساعة، نروح نخدم شغلي من بعد نعاونوا لي ليها باش نغلفها ب la crème ونعاودو نزيدو نخلوها تبات. هكذا غلفوها bien باش من ال congélateur ما يريحلكمش ولا هي ما تديش الريحة تاع ال congélateur. من بعد نجوزو نقسمو les crèmes تاعنا ونجوزو باش نديرو la finition. تبعوا معايا. شوفوا هنايا بعد ساعة، يعني ساعة le temps اللي خدمت شغلي برك عاودت وليت ليها لقيتها شدت روحها. ال congélateur تاعي يجمد مليح. كنتو دوك راكو تهضروا في نفوسكم كيفاش ما عنديش الوقت. انا كيما تعرفوا راني خدامه، نخدم غير عندي الاثنين ما نخدموش، je préfère نخدمو هكذايا كاش فيديو. سما اليوم هكا راني درتها، غدوه الاثنين راح نديرها في ال congélateur، غدوه الاثنين نديرها نفينيها bien. شوفوا كيفاش جمدت وشوفوا la crème كيفاش غطات و les fruits. عجبوني برك les fruits كي خرجوا هكذا، يعني صح غلبوني شوية. انا غلطت، كون درتها ب la crème mascarpone راح تغطي لي كامل هادو، la chantilly تعذب شوية. نتوما تحبوا ديروها ب la crème mascarpone ثاني، المبتدئين ننصحكم ديروها ب la crème mascarpone خاطرش كي تليسي وتجيكم سهلة كيما اللي درتها انا كيكة في المولود، درتها ب la crème mascarpone خرجت لي روعه ما شاء الله. دوك نحط لكم الصورة تاعها، بصح للاسف ما سجلتهاش كنت مزروبه، زعما برك درت الحفلة تاع المولود تاعي. انا هنايا نفينيها كامل، من بعد ندخلها الثلاجة تشد روحها. كيما راكم تشوفوا la chantilly هنا ماشي كيما تاع البلاد، ما نشيت la chantilly تاع الترك هكذا ماشي كيما يحب الخاطر، جور بزاف liquide. هكذا نكمل ليسيها، من بعد نرجع لكم ونشوفوا كيفاش نفينيوها. دوك نوريكم الصورة تاع الكيكه تاع المولد اللي درتها بال crème mascarpone مع ال ganache chocolat اللي حطيته من الفوق، جات ما شاء الله. هاي ليك الكيكه اللي درتها في المولد النبوي، كنت درتها بال crème mascarpone. شوفوا الفرق، يعني كان واضح ال crème mascarpone حاكمه روحها. انا هنايا نغلفها من بعد نرجع لكم. هكذا كيما راكم تشوفوا انا درت لها couche يعني مليحة تاع la crème. وشنو راني نانسيستي باش نعاود نليسيها، و la chantilly هذه غلبتني بزاف. وكما كنتو تعرفوا ماشي شرط لازم ليسيها bien parce que تعاود تتغطى كامل. كيما تعرفوا cake comique يعني راح تجي كيكة مرسومه تاع رسوم متحركة. انا هكذا نغاول نليسيها، من بعد نجوزو باش نديرو les couleurs، نديرو ال rose باش نغلفوها من الفوق، نديرو ال mauve وال jaune باش نديسينيو بها، وبطبيعة الحال نرسموها باللون الاسود. هنا نحكم الاول la chantilly تاعي، درت الصفراء ودرت السوداء وال fraise يعني ال rose، ودرت تاني الموف، هادو باش نديسيني بهم. وجدت les poches à douille، وجدت les douilles الصغار اللي نديسينيو بهم يعني simple. هكذا نروحو نوجدو la tarte تاعنا بعد ما درتها تبرد. هنا كي قسمت les crèmes تاوعي رحت درت الكمية الكبيرة، درتها باللون الوردي ال rose، وهنا ال jaune كيما راكم تشوفوا فيه، وال mauve وال noir. ال noir درتها تسيو ديروا بها بهاد الماركة باش تخرج لكم سوداء. هنا دوك نعمر ال poche الكبيرة، عمرتها ال rose خاطر ال rose نسحقوه بزاف، والالوان الاخرين نطراسيو بهم فقط. هنا كيما راكم تشوفوا خديت اللون الوردي وبديت نبدا نطراسي فيه، نحطو من الجهة الفوقانيه، من بعد نديرو في الاطراف نسيو نزيكزاكيو. وكما تشوفوا عجينه السكر هي بعجينه السكر سهلة، ماشي كيما la chantilly تغلب شوية. دوك انا نزيكزاكي الاطراف تاني، من بعد نبداو نخدمو فيهم ب spatula. هكذا ندير كامل الحواف تاع القلب ديالي، ونعمروهم لداخل. من بعد نبداو نليسيو فيهم بالعقل. كيما قلت لكم la crème chantilly تعذب، même لو كان نديرهم بالكريمه الزبدة تاني راح تجي نتيجة مليحة كيما كريمة المسكربون. انا هنا هكا دوك نبدا lisser à peu près برك، من بعد نروحو نشوفو كيفاش نزيدو نديرو الديكور. راني نعمر في هذوك الفراغات. كما تعرفوا الكيك comique راح يجي هكذا، من بعد نعاود نرسموه باللون الاسود. نبداو نمسحو à peine برك. كما تعرفوا la chantilly كي تبداو تخدموا فيها راح تعذب شوية. انا نسيي lisser قد ما نقدر، من بعد نروح ندوزو للديكور الثاني. هكذا بعد ما ليسيناها نروحو نزيدو نعمرو، ناخدو la douille الصغيرة هذيك ونعمرو، نديرو اللون البنفسجي الموف نلونوه مليح، نحركو هذيك الشونتيي باش يروحوا الفقاعات. من بعد نعمروها في la poche ونبداو نديرو الزيكزاك تاعنا، نبداو الرسم تاع الكيكه تاعنا. دوك هنا تبدا تبان بلي comique كي نبداو نرسمو، نحطو اللون البنفسجي، من بعد نطراسيوه بال noir. هو كلش في ال traçage، كي تبداو تطراسيو باللون الاسود تما تبان لكم بلي كيك comique. هكا نسيو نديرو خط ساير داير على القلب ديالي، نديروه بالموف، من بعد نطراسيوه بال noir هكذا. ما يهمش يكون ماشي لازم، كيما قلنا هو باين رسم، ماهوش لازم كل حاجة تجي stricte، لازم نسيو نديروها هكذاك عشوائية. شوفوا نزيدو نعمرو la poche jaune، نليسيو قبل هكا ب spatula، نسيو نحبطو هذيك la crème الزايدة باش كي نطراسيو ما تجيناش مشكل. هكذا نسيو نحبطوها à peine برك. هاكو تشوفوا la chantilly liquide راهي مغلبتني بزاف، ماهيش حكمه روحها كيما تاع الجزائر. انا ما فين يبعثوا لي من الجزائر راسيم، يعني تجي بزاف عاقده وشاده روحها. هذه تاع الترك هذه عيانه بزاف. هكذا كملنا سينا نحينا هذاك الزوائد. دوك نعاودو نزيدو نعمرو. نديرو خط rose هكا كيما راكم تشوفوا، من بعد نطراسيوه ب noir. لازم اللون اللي طراسيوه ال deuxième يكون كيما لون تاع الكيكه الفوقاني. انا درت من الفوق rose، لازم ندير خط واحد اخر rose هكذا. دوك نحي الزوائد، من بعد نروح نطراسي بال noir. شوفوا هكذا كي بديت ندراسي بال noir بدات تبان باللي رسمه ماشي تاع الصح. هي دوك في الاول تقولوا ماشي مليحة، من بعد كي نبداو نديسينيو باش تبان الكيكه تاعنا. شوفوا ديروا دوائر عشوائية كيما الكيكه اللي مرسومه، يخي تعرف تشوفوها كي تكون مرسومه يكونوا الخطوط ماشي كاع متساويين، عشوائيين. المهم باش تبان رسمه تاع ال feutre. هذا اللون الاسود يعني زعما في ال comique هو لون ال feutre تاعنا. شوفوا كيفاش بدل الكيكه كامل رجعها مرسومه. نكمل كامل نطراسي، même الفوق تاني نطراسي عشوائي برك، يعني feutre ولا قلم الرصاص كما تحبوا. نكمل كامل هذوك الحواف كامل نطراسيهم وندير هذوك الدائرات عشوائيين. من بعد بداو نلونو اللون الاصفر. الاصفر هو حبيبات الحلوى كما تعرفوها، ال vermicelle هذيك اللي نحطوها فوق حلوة الطابع، اللي تجيب الالوان. دوك حنا نرسموهم من الفوق هكذا. نروح نزيد نسين ليسيها، ما كاين مناطق هكايا بلايص لازم يتسقموا. la finition هي الصح في الكاطو كامل. دوك نزيد نديرلها بالاسود دوك تبان تاع الصح. هنا نزيد نطراسيها من الفوق بالاسود، بصح نديرو خيوط متقطعه، ما نديروهمش قباله باش ما تبانش ماشي رسمه. هكذا شوفوا. نديرو كامل ساير داير هذاك القلب تاعنا ونقطعو، نسيو هكا ونقطعو. من بعد نديرو الاطراف تاني، نزيدو نديسينيوهم. في الاخير نديرو les rosaces ديالنا هكذا. شوفوا دوك نديرو الاطراف نديسينيوهم كيما راهم مخدومين هكذا، باش تحسوا باللي comique ماشي تاع الصح. دوك كي تبداو ديروا الاسود في الاطراف راح يتخباو les défauts كامل، على بها قلت ماشي لازم تليسيوها 100%. شوفوا غير دوك نبداو نديرو هنا، طاح لي شوية اسود معليش. هنا غير نبداو نكملو كامل الرسمه، راح يتغير كامل الموديل تاع القلب هذا، يولي يبان تاع الصح. شوفوا هذاك الاسود هذاك جور طراسه بزاف، دار كيما ال contour. نكمل كامل هكذا، نزيد ندير خطوط عشوائية دوائر هكذا كيما قلت لكم. دوك نديرو نطراسيو ال vermicelle هذاك، ما نعمروها بالالوان بال jaune وال mauve. هنا نجوزو نديرو les rosaces تاعنا كيما راكم تشوفوا. خديت la douille simple تاع ال comique بلا باش ما حبيتش ندير les rosaces normal تاع ديك la douille تاع السنان هكذا، باش نقدر نطراسيهم بالاسود. نكملهم كامل هكذا، سيوهم في ورقة قبل ما تبداو تخدموهم باش ما تغلطوش. بعد ما كملتهم نروح نشد الاسود ونزيد ونطراسيوهم. من بعد نديرو la crème chantilly باللون الاحمر، ونديرو من الفوق كي شغل cerise. انا ما حبيتش ندير cerise، حبيت نديرها كامل 100% la crème. نكملو نرسموهم كامل ونحطو باللون الاحمر من الفوق، ونديرو في الوسط نديسينيو ال vermicelle نلونوهم. نكملوا الرسمة تاعنا، نديرو خطوط هكذا كيما راكم تشوفوا. هادو هما ال traçage تاع ال vermicelle تاع الحلويات تاعنا. دوك حنا نلونوهم بالاصفر، لا كان عندكم الاحمر كيما تحبوا. نزيدو نغطيو هنايا هذوك ال rose، نديرو دوائر. سمحوا لي كنت تسمعوا الصوت، كما تعرفون نسكن في centre-ville و les voitures راهم دايرين حاله هنايا هكذا. نكملها كامل ونجوزو نلونو باللون الاحمر ونغطو كامل هاد الدوائر. هنا نروح نشد هذاك اللون الموف والاصفر كيما قلت لكم، ال jaune وال mauve، نلونو هذوك الحبيبات تاع الحلويات تاعنا comme quoi زعما رانا شبحناها بهذاك ال vermicelle كيما قلنا لكم، كلش مديسيني ومرسوم. نكمل كامل، من بعد ناخذ ال jaune ونزيدو نلونو. وهنا دوك نزيد نعاود نطراسيهم هادو. هنا رانا قريب نكملو الكيكه تاعنا، بقى لنا غير الحاجات les retouches برك. نكملو كامل بالموف، من بعد نعاودو نجيبو ال jaune ولا الاسود. هنا نزيدو نطراسيو هذوك اللي درناهم زيادة. انا هنا ما عنديش وين نكتب joyeux anniversaire maman، راح نديرها في هذاك القاعدة اللي راح نحط فيها الكيكه تاعي. نزيد نطراسي كامل اللي ماشي مطراسين. المهم نزيدو نديرو ال jaune هكذا، تبقى لنا غير الغوج اللي راح نديروه من الفوق. بهذا نكونو كملنا الكيكه تاعنا. هنا لونت ال crème chantilly تاعي بالملون الاحمر، ودوك راح ندير هذوك les cerises من الفوق هكذا. شوفوا شحال يجوا شابين، راح يزيدوا لها لمسه. تحبوا ديروا les cerises ديروا les cerises، انا حبيت ندير كلش بما انه كيكة مرسومه ندير كلش مرسوم. هكذا نكونوا كملنا الكيكه تاعنا تاع نهار اليوم، اللي هي cake comique، اللي كاينه يديروها بعجينه السكر وكاين يديروها ب la crème. انا سيت اليوم نديرها، جربت نديرها ب la crème، la prochaine fois نديروها ب la pâte à sucre. ان شاء الله تعجبكم هاد الكيكه، وكنت درتها بمناسبة عيد ميلاد امي اللي في الجزائر. malgré نقولها malgré البعد، البعد يعني ماشي على البعد عن عين، لكن ماشي كاش البعد على القلب. انا نقولها كل عام وانتي بخير امي، ان شاء الله العقوبة العام الجاي نفوتوها مع بعض يا رب. كنا درنا لها حفلة. من بعيد لبعيد. ان شاء الله ربي يطول لي في عمرها، في عمر بابا ان شاء الله يا ربي، ويلاقيني فيهم في اقرب وقت ممكن يا رب. ادعوا معايا ان شاء الله. نتمنى تعجبكم الكيكه، واللي عجبته يجربها ويخلينا تعليقات. هنا كنا احتفلنا، شعلنا لها شمعة، ان شاء الله تبقى ديما شاعله علينا وضاويه علينا. هاي ديك الام تاعي والاب تاعي ربي يحفظو. بقاو لي الذكريات، الغربة يعني الغربة واعرة، mais واحد يقول الحمد لله. ديما ديما هكذايا نكونوا فرحانين، نكونوا زاهيين، هذاك هو الصح. ربي يسهل على كل مغترب ان شاء الله يشوف الاهل تاعو. انا نقولها لامي كل عام وانتي بخير، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله تبقاي ديما زاهيه وباهيه. وشمعه كيما هكا اللي راهي فوق الكيكه تضوي علينا. انا نقول لكم الى فيديو اخر بحول الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.